السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد. معكم ايمان ومجوهرات فاتن. نتسناكم البنات تدخلوا باش نبداو ان شاء الله. هذا ما بقيتش كاع شي واحد اخر. سلام، مرحبا مرحبا بالناس اللي كيشوفونا. عيدكم مبارك سعيد، واخا فات بيومين وعواشر مباركة تدخل لكم الصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. سلام ساره، سلام حنونه، سلام عزيزه، مرحبا مرحبا بكنزه بديعه، مرحبا بيك دلال، مرحبا الف مرحبا علينا وعليك. on s'adore ايمان محفوظ فاتني انا ما قدرتش حبيبه ديالي تجي. سلام نسيمة، سلام امان، علينا وعليك امال، باش ما تمنيتي ان شاء الله. ضروري لا ضروري من الجديد. ستيفانيا مرحبا مرحبا بمريم، خديجة مرحبا بك حبيبتي، سعاد، لونا، ليونا. دابا راه كنحاول انني نقرا كاع الاسماء حيت les commentaires مازال قلال. سلام سناء، علينا وعليك حبيبه توريا، يدخل عليك بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتي ان شاء الله. ها انا عزيزه. علينا وعليك اسماعيل خالد، ربي يخليك كنزعويناتك حبيبتي. سميه من الجزائر مرحبا بك، تحية ليك من عندنا، عيد مبارك. كيف نتينا كاين شي جديد؟ كوكا كوكيتا ضروري من جديد. عيدكم مبارك البنات كاملين كاملين، حيت بزاف البنات كيقولوا عيد مبارك سعيد، عيدكم مبارك يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. ابتسام حبيبه ديالي خلي لنا message معاك، خلينا message privé ومرحبا بك نوريوك les modèles. بغيتي سلسلة اختي زوينة، احمد ضروري من الجديد، ضروري من سلسلات زوينين. كاينه هادي اللي دايرة le buzz اللي دايرة انا دابا ديال الخميسه. تحية ليك من ايطاليا، تحية ليك من سطات ربيعة. ضروري لم كاين واحد la bague de mariage غزال غزال غزال، بقاو معايا باش نوري لكم. ايمان معاك هند من ايطاليا، ديما متبعاكم. مرحبا بالفتاة المتفائلة هند، مرحبا بك وتحية ليك حبيبتي. سلام ايمان، ça va عيد مبارك سعيد وكل عام وانتي بالف خير. حنا وانت حبيبه نجاة باش ما تمنيتي ان شاء الله. سلام زينب. مريم هادي في le rose، انا غادي نحاول نقرب. ها هو la couleur ديالها، pardon، هيا في le rose كتجي رائعة. هادي الثمن ديالها 599 درهم البنات، غزاله. هادي راه le rose كيجي غزال وزوين، ومع مع الضو كيبقى يتبدل ال couleur ديالو. هكا راه كيبان لكم واحد ال couleur كيشعل. عينا وعليك حبيبه سعاد حكيمة، الحمد لله حبيبه ديالي. سلام. باقا هاد la chaîne que tu mets si oui le prix. رجاء la chaîne كدير 599 درهم يعني 12000 ريال، ومازال كاينه en stock. ومرحبا بك، تبارك الله عليكم. je vous aime انا وانا سكينة je t'adore حبيبه ديالي. رشيده بالصحة والراحة حبيبه، تلبسها بصحة. ما عرفتش مال le live بغيت تحبس بوحدو. سلام، مبروك العيد. ورينا حبيبه الخاتم de mariage ضروري. سلام. شحال الغرام ديال الذهب؟ الذهب كمادة خام داير مادة خام تقريبا داير 300 درهم وكل خدمة والثمن ديالها. امين بكا لا سيدي، on n'a pas le droit اننا نصيفطو لخارج المغرب. علينا وعليك امونه، يدخل عليك بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتي من غير الخمسة. وكيفاش نتوصل بها؟ احمد رباين، حنا سيدي كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل، يعني فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك. واخا انا غادي نوريك واحد le modèle ديال en promo. سفيان la chaîne les promos ديال العيد عافاك، كاينه شي وحده مصايبه. سلام، فين كاين المحل ديالكم بالضبط؟ وريني شي جديد. كوثر صالح، حنا حبيبه ديالي كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك، la livraison gratuite avec un cadeau symbolique à découvrir. مبارك عواشرك حماد سناء. فرح بالنسبة les gourmettes ديال العنق كنصايبوهم sur commande، يعني شوفي انت اش من موديل بغيتي وحنا كنصايبو لك، شحال من غرام بغيتي فيها pardon حنا كنصايبو لك. بشرى خليتي بلاصتك توحشناك. مرحبا بمالك. bracelet banana كبير شحال le prix please؟ فطومه كاينه gourmette banana pour l'instant، ما عندناش le bracelet. سميه هذا كيدير 599 درهم، يعني 12000 ريال. اختي وريني سنيسات قصار ديال العنق مع ال pendentif الثمن. كاين هاد le modèle اللي داير le buzz، شكون هادي؟ فاتي ياسين. كاين هاد le modèle، كاينين des modèles اخرين. اختي امتى نقدر نصيفط لكم les boucles؟ كنتو عيطتوا لي نصيفطهم. ايناس خلي لنا message privé ومرحبا بك. لمياء زكريا مبروك عواشركم، بالتوفيق ان شاء الله بنات مدينتي. مرحبا بك حبيبه ديالي، ربي يخليك. اختي gourmette واش الغرام بشحال الغرام؟ بس مسأمل على حساب شحال من الغرام بغيتي فيها حبيبه ديالي. ايمان ça va مبروك، désolée ما صيفطتش ليك l'accusé de réception de ma chaîne خميسه. Merci beaucoup beaucoup le cadeau aussi حبيبه طوب. مديحه خان بالصحة والراحة حبيبه ديالي، تلبسها بالصحة والهنا ان شاء الله، وان شاء الله ما يكونش اخر تعامل بيناتنا. بغيت بيه سلسلة وبغيت نشوف des modèles. دوجا غنوريك واحد le modèle ديال des boucles ابحث عنه. رجاء احمد وحبه ديالي كنحلو من 11 الصباح للوحدة، ومن بعد صلاة العصر ان شاء الله ل 9:30. Voilà كاين هاد le modèle ديال هاد les boucles، je sais pas واش كي voilà ها هما كيجيو بحال هكا بهاديك الحجيره اوموز، كيجيو غزالين. البسهم ليكم. ناني سوريا وصلتني سلسلة خميسه، شكرا بزاف، بالصحة والراحة حبيبه ديالي، تلبسها بالصحة والهنا. رانيا باده تحية ليك حبيبه ديالي، حاضره معنا ديما. Voilà البنات كتجي la boucle بحال هكا. انا والله ديما حاضر معكم. وعاد هذا اللي بغيتي تصغر مازال. تحية لسفيان اللي كيقول لك هو ديما حاضر معنا. كتجي la boucle على هذا الشكل، كاينين فيهم les couleurs. هذا ال couleur ديالها راه violet، ودابا اللي باقا في stock باقي le noir وباقي le rose. هذه كدير 899 درهم، 899 درهم. لا ما بقاش. هذا جازمي حبيبه ديالي 599، يعني 12000 ريال. موجودين هذوك ديال بنتي la semaine prochaine. Prix en promotion مناسي اما سي اشرف طونجي ال live راه حنا دايرينو، ما كنبزوش على بنادم باش يشوفو. بغيتي تتفرج معنا مرحبا، ما بغيتيش خرج، حيت بزاف ديال الناس كيبغيو يتفرجوا معنا في ال live chaque mercredi وكيتسناو le mercredi باش يوصل الوقت ديال ال live. جازمين oui ذهب 18 carats، ذهب اللي كاين في المغرب كامل. Par contre les prix اللي كاينين في bijouterie فاتين ما كاينينش في بلاصة اخرى. ايناس هذا حبيبه ديالي ب la chaîne ديالها كدير 12000 ريال، ما كاينش ما كبر منهم يكون فيهم la touche الشرقية. راني خلينا message privé حبيبه ديالي وغادي نوريكم les modèles اللي كاينين. انا هو باش قال لها جي شريهم بزاف، جات قالت لي بغيتهم، قال لها 180، قالت لي بالنسبة لذاك الوقت كان هو الثمن، يعني كان الصوت. سلام كي دايرة لاباس؟ الحمد لله. شنو اخباركم تاليكا؟ بلاتي وهذوك شحال فيهم الغرام ولا شحال؟ جازمين حبيبه ديالي ربي يخليك، عويناتك اللي كيحمقوا. كاينه aussi هاد la chaîne pendentif ديال ايت الكرسي، كاينين غزاله غزاله غزاله. البنات غير بقاو معايا راه غادي نوريكم كلشي. راه عندي des bagues de mariage، عندي des ensembles. لا ما عنديش. نوال ياك بعدا، ومرحبا بك حبيبه ديالي تشريها ان شاء الله. ام اياد حنا لاله كاينين في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك، plus un cadeau symbolique مع كيوصلك مع la commande. انا غادي نلبس لكم هذه ديال ايه الكرسي مع هذه ديال الخميسه. حنان واخا انا غادي نوريكم les bracelets. خديبر حنا كاينين في سطات قصرية الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. انا غادي نقصر هذه ديال الخميسه. وشحال يدير؟ voilà كتجي هذه ديال ايد الكرسي هكا، كتجي غزاله. هذه الثمن ديالها 749 درهم، يعني 15000 ريال. كتجي غزاله غزاله غزاله. نوال شكرا بزاف، انا من المتتبعين ديالكم، وان شاء الله تسنح لي الفرصة نجي للمحل عندكم. مرحبا بك حبيبه ديالي، مرحبا والف مرحبا. بغيت ناخذ وحده على شحال د الوقت باش توصلني، واش خصني ضروري نخلص عليها livraison؟ لطيفة دواب حبيبه ديالي، la commande كتوصلك après la confirmation ب 48 ساعة حتى السيمانة au maximum، ولا les frais de livraison راهم gratuits، يعني ما كتخلصي حتى حاجة à part ال montant ديال السنيسله اللي خديتي ولا l'article اللي خديتي. لا ما خفيفيش صحيح. ابراهيم فتاح السيدي كتخلي لينا message privé وغادي نشرحو ليك، وما كتخلصش عليها، كتخلص غير le montant ديال l'article. يعني الا خديتي هذه ديال الخميسه كتخلص 12000 ريال. ما جاوبتينيش. سرت 7 شكون اللي تيبقى فيها هاد الفلوس، واش اللي ذهب احمر ولا صفر؟ سرت الحبيبة ديالي quel que soit ذهب صفر ولا احمر كيبقى كيتخباو فيها الفلوس. انا ديما كنقلب la page كنلقى 140 هادو هادو. دابا شوفي la page اختي عافاك سلام. الحلقات صغيرة oui كاينين اختي، الحلقات صغار شحال الثمن ديالهم؟ كاينين ديال 899 هكا ديفير. بغيت نشوف l'ensemble شي موديلات جداد، وني سلسلة بخميسه تكون كبيرة واخا. سيو بيلا سيو روما روما، ان شاء الله نزوركم عما قريب وانتي فينا. ربي يخليك امنية حبيبه ديالي، ويناتك زوينين. شنو voilà البنات. خصني سهام خصني شي support ندير فيها هذا عافاك. تحية ليسرا اللي كتشوفني من هنا. سي ادم ما قريتش ال commentaire ديالك، خلي لينا message وعاود خلي ليا لا قدرت نقرا. كاتي تاجي ديري support. كاتي تاجي ال numéro ديال الواتساب ديال ال fixe راه déjà épinglé. شوفي راني ندير لك لا شوفي هنا. بغيت شي زويكات زوينين وما نكبرش بزاف واخا. غالبا شكرا على الطلب ديالي وصل في الوقت. الله يعطيكم الصحة بالصحة والراحة حبيبه حسنه، تلبسي بالصحة والهنا ان شاء الله. مساء النور السي احمد. كاين bracelet على شكل مسمار داير اللي ولاو دابا oui ها ما كاين، خلينا غير message privé. كلها راه شهر وحنا خازنين. يوسف الرجاوي تحية ليك الرجاوي. اول حاجة ثاني حاجة حنايا سيدي كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك plus un cadeau symbolique à découvrir مع la commande. صافي خلينا نقلتي هادو اصلا مولاتهم وكومونديهم بالعام يزيدوا. قلت حاولت تشوفني مع واحد اللي راه مسافرة في التيخ 24 ساعة، يعني وصلت شهر دابا. voilà كاين هاد l'ensemble الرائع كيجي بحال هكا، كيجي غزال. صافية حبيبتي لي المحل عامر، راك عارفه مع القصريه وداك الشيء المحل شوية عامر، غير سمحوا لي راه كنحاول نغوت. voilà البنات انا غادي تحياتي لعائلة احمر اصدقاء الجامعة. مرحبا بالسي امير ناظر. ويلي ويلي قياسي. تحية ليك السي منصف. حنا راه الوجه اللي تشوفينا به اليوم ولا غتشوفينا به غدا. بدلي هاد la chaîne، بدلي لي ال chaîne. شفتي غير تخرجينا حتى الاشتراك. ورينا الجديد، ضروري من الجديد، ضروري. شحال ديال الوقت وصلت القنيطره؟ ضروري تجاوبيني. ماريا حبيبه ديالي كتوصلك la commande ديالك après la confirmation 48 ساعة حتى السيمانة au maximum. الله يبارك فيك. ابتسام حبيبه ديالي هاد l'ensemble راه عندي. شحال عامله تجيك l'ensemble؟ هاد l'ensemble البنات ويلي ويلي داير 3199 درهم. كبيرة 20 درهم فاصلة محشر. سلسلة كبيرة كتجي مع pendentif. معناه هذه ديال الخميسه دايرة 12000 ريال وهذه دايرة 15000 ريال. 20 غرام بحال هذا يجيو في قلب الثمن. لا حبيبه واميره زوجي، لا حبيبه ديالي ما كايناش la gourmette ديالي. سلام اخويا، دوز دوز ام ياسمين غيتا حياة، ام ياسمين وقيلا عندي انا فيسبوك. انور ماما كتزعزعني. سي حسن هذه ديال الخميسه 599 يعني 600 درهم، وهذه اللي كنت لابسه 749 درهم. قولي انور ديالها زين. انوار زيزو زنوبات. هذه اللي كتعرفيني اللي كتعرفيني وعارفه كنيت بحالها. سهام عافاك حبيبه. هبه رديمي خلاص كتوصلك la commande ديالك، عاد باش كتوصلك، عاد باش كتخلصي pardon. ما رحمنا ياك. الله يجيبك شي واحد شوية الله يعطيك الصحة. شوية شوية باش نكاد ما تسويش. voilà البنات، voilà l'ensemble كيجي بحال هكا. زيادة كاين. سمحوا لي البنات، سهام ضربتني للعين direct، عطاتني للعين. voilà كيجي بحال هكا 3199 درهم. فيه la bague ديروا مثلا كنتي دايرة كيجي هكا عطي العين و la chaîne pendentif هكا و la boucle كيجي زوين. وحتى الثمن ديالو 3199 درهم، يعني ثمن مناسب. بغيتي مقصنا غزلان هاس طويلة كبيرة احسن. غزلان هاس oui حبيبه ديالي، كاينين ديال السمية كنصايبوهم sur commande. واش ممكن تكون سلسلة غليظة شوية على هادي اللي دايرة؟ oui c'est possible حبيبه ديالي، هو زيد ما زيد دقيق. هاد السلسلة رقيقه كيدير 3199 وب la chaîne غلاد لنا غيكون زايد شوية في الثمن. 50 سلسلة قصيرة شوية حاجة غليظة. هذاك الشكل خاتم بوحدو كيدير 1600 درهم تقريبا. هذه شحال؟ نشوفوا الثمن. جميلة حبيبه ديالي، ما عرفتش شنو هو la commande ديالك، خلينا message privé باش يجاوبوك. ولا كنقول لك السلسلة طويلة كنزيد عليها 50 درهم. ها اميره سمسيمه، حنا حبيبه ديالي كاينين في سطات قيصرية الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك plus un cadeau symbolique à découvrir. مبروك عيدكم وسلمي لي على فاتي. مبروك عيدك حبيبه ناهيد، يدخل عليك بالصحة والسلامة وباش ما تمنيش ان شاء الله. المحل ديالنا كاين قلت لكم في سطات. la chaîne pendentif بوحدها بشحال؟ la chaîne pendentif بوحدها كدير 1099 درهم، pardon البنات 1099 درهم. هادي هذه اصلا مجموعة المولات. les boucles كيديروا 1299 درهم، يعني 26000 ريال. واش هذا ذهب حبيبتي؟ ورده مسراره oui حبيبه ديالي، هادشي ذهب 18 carats، الذهب اللي كاين في المغرب كامل. par contre les prix ديال bijouterie فاتين ما كاينينش في بلاصة اخرى. شحال غتولي؟ حنا في سطات. سناء فلورا، واخا غادي نحاول نوريك واحد غير صبري معايا شوية. زيد على 200 درهم. boucles d'oreilles s'il te plaît كاينين هادو حبيبه ديالي، ها هما les boucles خفاف و pratiques pour chaque jour، وحتى الثمن ديالهم مشجع. ها هما انا عارف تقريبا وخاصني الذهب فين نتوما. لاله امينه امونه الله يكمل عليك حبيبه ديالي بالخير. حنا كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. هما هادو اللعيبة ديال واخا. لا خلي باش حسن نوريك، ما سير ما تزربش عليا حبيبه باش ما يمكن ليا توريني ال bracelet اللي يجي مع هاد l'ensemble. واخا انا غادي نوريك كاينين هادو، ها هما 3 bracelets. واخا انا معك السي حسن، جدا جدا جدا. hop là كاينين هادو، انا لبست لكم غير واحد. بحال خويا بحال l'ensemble البنات كيدير 3199 يعني 64000 ريال. راه كاين هو في الحانوت الاخر ماشي؟ لا ما شفتوش انا كنتفرج هذا خدامين فيه بجوج. لا voilà هاد le bracelet راه يمشي مع l'ensemble، غادي يجيكم ensemble هكا. le bracelet بوحدو كيدير 2999 درهم، ال bracelet 2999 درهم، و l'ensemble 3199 درهم. سفيان جبد للسيدة لي 3199 درهم. بغيت نصاوب سميه عندي سلسلة زهور. oui حبيبه ديالي مرحبا، خلينا غير message privé. سماء غير صبري معايا حبيبه ديالي وغادي نجبد لك الخلخال. سفيان تشوفي معاك الخلخال؟ ها هو. ممكن تصيفطي لي سلسلة ديال آية الكرسي باش تبقى عندي بين ما جيت للمغرب الى جات على خاطرك وسمحي لي على الازعاج. ما فهمتكش منال. في خبارك من حاجة لقيت لك واحدة اخرى زايدة على 50 درهم 1050 درهم. دابا الثمن ديال واش عندكم les bracelets اللي فيهم العقيق؟ oui فاطمة كاينين، كاينين les Swarovski اللي فيهم pendentif وحده كيديروا 399 درهم، واللي فيهم deux pendentifs كيديروا 599 درهم. promotion ماشي داكشي وانت بعينيك ما غاديش هكا 1799 درهم. شوف عقل معايا حيت انا غنحتاج سلسلة المبرومه اختي كاينه محتاجه سلسلة المتفائله. oui حبيبه ديالي كاينه واحد وحده دقيقله كدير تقريبا 3 مليون قل 8000 ريال. تقول لي حيد هاد الغسيل اللي ريتي دابا 3 مليون شحال داير. انا غادي نلبسهم لكم en 3 باش تشوفوهم. ضروري نهضروا على هذاك الشيء. le bracelet الواحد البنات كيدير 3000 درهم يعني 60000 ريال ال bracelet. غادي نلبسهم. شحال هذا كيدير؟ 60000 ريال. فهمت؟ 60000. لا لا شفت واحد اخر ولا تنشكل اخر. اختي وهذاك الخاتم ديالهم شحال الثمن ديالو؟ la bague كيدير ديال هاد les bracelets، كاين هاد la bague اللي مع l'ensemble كيدير 1599، وكاين bague اخرى ديال هاد les bracelets كدير 1299. انا مازال اختي كنتسنى الخلخال، غير تسناي سناء والله حبيبه ديالي تنوريه لك. هاكا بنتي عافاك. دوك السميات ديال الذهب بحال سهره كنصيبوهم حبيبه ديالي sur commande. وجا قدك مزيان بخير. سدي voilà ها هما هادو بثلاثة كيديروا 8349 درهم. كيجيو بحال هكا. هادو راه تقريبا كنوريهم كل live parce que الناس كيعجبوهم وكيبغيو يبقاو يشوفوهم. 8349 درهم. بالنسبة la cliente اللي بغات تعاود تشوف l'ensemble ها هو l'ensemble كيدير 3199 درهم، و les bracelets 3 8349 درهم. خديجة حبيبه ديالي 18 carats الذهب اللي كاين في المغرب. شكرا نسيت فيا ربي يخليك. الخاتم عصري جوبي oui امنية ضروري من les bagues modernes. ها انا مرام. مرام كي دايرة لاباس عليك؟ سميحة plutôt ماشي مرام. وغبرتي بالنسبة لها تكون كبيرة واخا لمياء. انا والله ما كرهت صيفطوا لي عندك sur commande ياك. فؤاد شحال؟ ام يسرا وياسر حنا كاينين في سطاش قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. Je comprends pas le rial. Tu peux dire le dirham s'il te plaît. شوبيتا هادو 8349 درهم. جميع الاحوال. شحال قال لك؟ موجودين كاع ما تبغيش راسك. هيا سهام. موجودين غيكونوا ان شاء الله. une cliente ديالك سميتها كوكو بيتا. النهار بالضبط ما غاديش نقدر، عرفتي علاش؟ لان دابا المعامل من ورا العيد سدو. خديجة حبيبه ديالي رانا جاوبتك 18 carats. automatiquement غتبدا يخدموا منين؟ Vous êtes trop gentille زهره، merci beaucoup حبيبه ديالي. روعه الاكسسوارات. مرحبا فاطمه. اصلا هادو راه ديال المهم. يلا خويا سمحينا. Une demi-heure نشوف شي حاجة moderne ضروري. بشرى غزاله تبارك الله عليك، ربي يخليك السي محسن. سلام، s'il te plaît وريني شي bague moderne ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف. بالنسبة les bagues فكاين هاد la bague اللي كتجي رائعة، هادي كاين الكبير وكاين الصغير ديالها. هادي هي la bague ديال البنانه بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوها. هادي كدير 1299، ها هي كتجي رائعة في اللبسه ديالها 1299 درهم. واخا شوفي اقسم انا وياك. ها هي 1299 يعني 26000 ريال. عمر زيكي لا سيدي عندنا غير الذهب. وئام خريص oui كنديروا la livraison في المغرب كامل، فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك. ها هي هذا 1299. صافي الصحة والراحة. Oui سميرة نوصلوا لك حبيبه ديالي فين ما كنتي. شكرا. الصحة والراحة. اتاي ولا كاين هذا؟ بسوس ولا؟ لا لا ديرها شوية شوية، مرة كل مرة باش ما تقويش من الحلاوة. Voilà هذا 1299 وكاين اللي رقيق عليه كيجي هكا jolie brune avec adresse votre adresse s'il vous plaît. جليلة merci beaucoup. حنا حبيبه ديالي كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه وكنديروا la livraison في المغرب كامل. فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك، ما كتخلصي حتى كتوصلك la commande la livraison avec un cadeau symbolique. وحده طويلة Courte. Voilà هذا اللي رقيق نلبسو ليك. سيره سفيان سيره سفيان سفيان غادي تعصب شي الحالة. Voilà كاين هذا اللي كيدير 849 درهم. ها هو كيجي غزال 849 درهم. انا بقيت لابسه هادشي زعما صافي. هذا قصار وهذا طوال. ما قصار؟ ايلين عادي. 8. سفيان كنا الخلخال معاك من تما عافاك. الخلخال خلخاله شوية. وريني les bracelets بحال السميطات ديال les montres ديال la montre، ما عرفتهمش سامية. ضروري من ال cadeau ناديه. البنات الجديد اللي كاين هو واحد l'ensemble كان عندنا وكان داير le buzz وكلشي كان عجبو. لا كلشي كان عجبو، كانت في غير la chaîne pendentif la bague و les boucles، ودابا دخل جديد اللي هي la gourmette ديالو. انا غادي نحاول نلبسو ليكم. Voilà اختي سلسلة الخميسه واش كاينه في الكحل؟ حسنا لا حبيبه ديالي ما كايناش en noir. سوكي ايمن 849 درهم la bague. ها انا لودي نداء، ها انا كنقاد في هاد l'ensemble. صافي ام يوسف مالك حبيبتي؟ هادو ثلاثة طوال ياك؟ لا خليني ندير على حساب. يلا سير دي. هذوك السناسل اللي لابسه وحده طويلة وحده قصيرة؟ لا هادي مرجعاها الله جوج مقصر. جوج مقصر. المهم هادي هذا هو العبار ديال هادي. هادي هتجي بحال اللي دايرة بحال هذيك تماما. بالنسبة اللي طويلة طول منها. وتقيسيها كاع الله يبغى يبقى مسجله ام يوسف، يعني تقدري تعاودي تفرجي فيه. سلام فاتي جبوري، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ ناديه نانو بالنسبة للعوينه كدير 749 درهم، يعني 15000 ريال. حبيبه جاوبيني من قبيلة وانا كنقول لك وريني mariage رقيق و simple وقولي لي le prix. شيماء واخا حبيبه ديالي، هنا حدا ليا les bagues de mariage، انا غادي نوريهم لك، غنبين غير هاد l'ensemble حيت كنمشي par catégorie وغادي نوري les bagues de mariage. قيد فيه اللور ديالو. Une bague de fiançailles، propose-moi quelques modèles. احسان كرم، واخا ما يكون غير خاطرك. ام يسرا وياسر، حبيبه ديالي، الذهب داير 300 درهم المادة خام، بلا خدمة بلا والو، وكل خدمة والثمن ديالها. فاتحه، كاينه une gourmette ديال هذاك la bague كدير 1449 درهم. ليليا، ما قريتش حبيبه ديالي ال commentaire ديالك. عافاك عجبوني les bagues و s'il te plaît بغيت خاتم زوين غير يكون حجر ماشي بزاف. سكينه، واخا حبيبه ديالي، انا غنوري واحد la bague مع les bracelets ديالو ما فيش الحجر بزاف، sinon غادي نخلي لك كاين ال numéro ديال الواتساب ولا page officielle، خلي لنا message ومرحبا. البنات، انا غير غنديباني لكم هاد العينة ثلاثة. كيما داكشي ديال كنديباني. Voilà هاد l'ensemble اللي كان داير le buzz وكان غزال غزال، كان sans gourmette ودابا جبنا له la gourmette ديالو. عليكم سلام اميمه. Voilà البنات، سيها سيها. زيدي 100 درهم. واش الخاتم بانانا عنده المرافق mariage؟ Oui زازا، الا بغيتي c'est possible. انا نهز ديك 24. سفيان، 13 شفتوا هاد l'ensemble؟ يا سلام. 65. ماجدة حبيبه ديالي، ما نقدرش نعرف le prix en euro puisque l'euro كل نهار وشحال داير. شي عافاك وريني سلسلة الموديل القديم. فهمت اميمه؟ نعم. انا غادي نلبس لكم l'ensemble ونقول لكم le prix ديالو البنات. واخا مجدولين. صحة. ليليا، منين حبيبه ديالي؟ كيفاش تزور؟ ما فهمتش. انا بغيت نضيعك داكشي علاش. ربي يخليك. ما هو راه ما يسالش الثمن. سهام؟ قلنا دنيا واش نضيع انا ولا؟ واخا حبيبه ديالي، سدي ليا. هادي صفراء. هذه حمراء. منال، راه الاورو حبيبه ديالي، راه الاورو كل نهار شحال داير، هادشي علاش. شي site ديال كي convertir وديري اشمن ديال بال. Voilà البنات، هاد l'ensemble، pardon. شوف شي خواتم باغيين يتصايبوا. Le voilà كيجي بحال هكا. حاجة بحاجه، ما يمكنش ندير كل حاجة في دقه واحدة. كنتمنى انه يكون باين لكم. في cadeau ولا ما عندكش؟ ها la bague et la gourmette. ها la chaîne كتجي هكا و la boucle كتجي على هذا الشكل، كيجي غزال هاد l'ensemble، والثمن ديالو avec la gourmette 3699 درهم. كيجي ensemble غزال، كيجي نيو. هانتوما la bague كيجي trop chic هكا. اي مرحبا. كيجي غزال. ام عمران، اختي l'ensemble ديال البنانه دابا ديالي l'ensemble كاين. ماجدة، هاد l'ensemble غزال. بشرى عزمي، ما قريتش حبيبي ديالي commentaire ديالك. وهذه دايرة. عافاك bracelet سمطه ما كاينش حبيبه ديالي دابا في stock. كاين وحده اخرى قل منهم، دايرة 32. سناسل طوال عافاك، واخا حفيظه. دايرين حنا. لمياء، oui حبيبه ديالي، هادشي ذهب 18 carats. كتبان عاطيه كاع وصحيحه ورخيصه. La gourmette ديالو غزاله، la gourmette ديالو غادي تكون تقريبا، دخلوا ال privé نقول لكم الثمن هيا. كتجي عرض حتى من هذه، دابا هذه طويلة اما من ناحية كارولينا هيريرا، voilà حبيبه ديالي. نحاول ولا شي حاجة باينة وتكون مرفقه. Voilà تجي هكا، هادي en rose، فيها le bleu، le bleu ciel، فيها le rose bébé et هاد le rose. هادو اللي بقاو دابا في ال stock كيجيو زوينين ب 12000 ريال، يعني 599 درهم. هيام، ضروري من les cadeaux، اي حاجة خديتوها من عندنا الناس راه ملي كتوصلكم avec un cadeau. بغيت نتصل بكم. سعاد حبيبه ديالي، le numéro راه déjà épinglé. ربي يخليك يا حبيبه كنزه. le numéro راه déjà épinglé، خل عيطينا ومرحبا بك. طويلة. وفاء c'est possible، غير دخلي عندنا ال privé ومرحبا. ما بقاش الفيديو ديالو في la chaîne YouTube عندكم، وعافاك وريني les ensembles زوينين. نور ديالي normalement كاين، غير دخلي عاودي قلبي ومرحبا بك. sinon خلينا message في الواتساب ونصيفطوا لك الفيديو ديالو. ناديه عطاطا، حنا حبيبه ديالي كاينين في سطات قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. وهادو قصار هاك. بالنسبة للبنات les bagues de mariage اللي كلكم كتسناو فيهم داكشي، كاين هذا لا عبد الرحيم ما كنديرهاش، كاين هذا voilà كيجي هكا من داك العام وانا محاطاها عرفتي، كيجي هكا غزال والو فين ما جابنا كطيح لي في voilà. هذا كيجي غزال وخفيف. حتى هاد المسد صغير هذا كيدير 1399 درهم الا بغيتوها البنات. شوف ليا دي شحال تجيب ليا الا بغيتوها البنات، خليو لينا message privé وها هو ديروا لي screen. كيجي بحال هكا 1399 درهم. الو بحال هاد الصغيرة بلاش. اوا 1399 يعني 28000 ريال. شحال هي ما كاين غير الذهب، الذهب ولا ماشي ذهب، ماشي كاين نحاس مغلف بالذهب، كاين ذهب ولا plaqué. oui بشرى قول لي اختي سميتو الخميسه اللي باغا انت اين ماجدة راه حبيبتي لي المحل عامر هادشي علاش. oui ذهب هذا 1399 درهم. كاين هذا هو قلتي غادي تمشي ال vert foncé ياك كيجي غزال. الخميس اللي عيطتي على قويله، اللي عيطتي على قويله. كاين aussi الناس اللي كيبغيو شي حاجة un peu chargée، كاين هذا اللي كيجي هكا. حكيمة هذه حبيبه ديالي ب le rose كيجي هكا. نهار كبير ونهار كبير. لا لا يلا بسم الله. هذا الثمن ديالو 1949 كيجي بحال هكا. لقيتي هادو اللي صيفطتي دابا؟ اللي صيفط لك دابا؟ هو كيجي غزال قصار. واي عقل عليهم زعما هادشي حتى طيب. 1949 درهم. هادو قصار جوج. عبد العالي نعيم خلي لنا سيدي message privé ومرحبا بك. ها هو كيفاش كيجي من الداخل. عندها الحلقات، عندها الخاتم ديالها كيجي غزال. هذا 1949 درهم. اما بالنسبة للغلاظ خصها تكون غليظة باينة. ها هو كاين aussi هذا اللي entre خفيف واللي شويش عامر. ليليا حبيبه ديالي انا ما فهمتش، حيت normalement غيكون ذهب ولا ماشي ذهب. انا فهمت. نعم ها هو سلام صافي. كاين عندنا بحال هاد الموديل نلبسو ليكم. عندنا بحال هاد الموديل ما فيه لا حجر. ها هو نشوف بحال هذا، بحال هذا العادي. l'ensemble ما فيه ها هو واخا هذا كيدير بحال مشي 1399. سمحوا لي ال live كيتقطع puisque كيجيونا des appels sur الواتساب. 1399 درهم. حاسبه دابا ما بقيتش حاسبه، حاسبه ما بقيتش حاسبه. مجموعة هشام الذهب دابا صعب داير 300 درهم la matière première. شكرا مولاي كريم العلوي ربي يخليك. ها هو هذا كيجي غزال. كاين aussi هذا اللي كيجي خفيف وزوين. ها هو هاك اخويا حل هذا، خذ خذ. اوا هذا كيجي 1399 درهم. مشات سيهان مشات حسن 1399 درهم كيجي غزال. سفيان فين الخلخال عندك واقف؟ خلخال غتلقى تما ديال الفراشة. 1399 درهم. ها هو نحاول نقادو لكم voilà. كاينين ها هو البنات. ويلي ويلي دابا الضو كي ولا داير. واحد الحاجة ماشي خمسة. خاصني هاد الدواء ويطفاو ليا سيهام. سيهام هاد الدواء ديال هاد الفيترين، ديال الفيترين. ها شتي سيهام راه كافي معاك. oui راه كنشوف هذا ديال سيهام دابا. voilà البنات هذا 1399 درهم. كيجي غزال. لا لا صافي لا نمشيو ما بغيتش الفيترينا. هادوك ديال الفيترينا هادو ماشي projecteur، ماشي projecteur. صافي c'est bon c'est bon، باقيين شي جوج ولكن ماشي بحال قبيلة. صافي دابا مزيان. ياك خويا هذا واحد الحاجة زوينة، عطيتك ثلاثة 1399 درهم. حيت بحالو الروعة جمال، شي حاجة خفيفة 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 وزوينه رائعة رائعة. انا بعدا هاد la bague حمقني. السدر هادو عاد زيدي وحده ديال هذيك هو رقيق اللي دايرة، ولكن راه جمال. انا مش فهمتيني، قلت لك ما فهمتينيش. mais عطيتك دايرة، عطيتك 4 السلسلات. قلتي لي من غير هاد الموديل. وزيدي شي هادي. سمحوا لي البنات، هو كيشبه لي ماشي بحالو. رائع هاد la bague، رائع تقريبا زوين وخفيف وشي حاجة رائعة. الثمن ديالو نوريك واحد اخر عاوتاني 1099 درهم. انا غادي نطيح. 1099 درهم هاد la bague، غزال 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 غزال. هانتوما البنات ماشي بحالو، كيجي بحال هكا فينا واحد الدويورات صغيورين، والسوليتير ديالو هكا كبير، فن خفيف وزوين. والبنات منه واحد فقط pour l'instant، كيجي بحال هكا غزال. اللي بغاتو البنات خلينا message privé ودير لي screen. ها هو كيجي غزال هاد la bague 1099 يعني 22000 ريال، رخيص بزاف وغزال غزال غزال غزال. ها هو tellement زوين هاد la bague، متسخيش تحيديه من يدك. طيب باقول لهم نبدا نعرض. زوين تخافش تحيدي من يدك، متسخيش تحيدي. باجدو لي نخلي message دابا في الواتساب ولا اتصلي بينا في الفيكس باش نخليو ليك، راه كاين غير واحد. ها هو ويذهب 18 carats. اشنو عاوتاني؟ هذا 22000 ريال. زعما انت كاع حلتي. ليليا خلي لنا message privé باش نتفاهموا. مجدولين ها هو خليه لينا. غنخليه ليك، غير خلي message دابا. لا نبيلة ما ملاصقينش، هو كل واحد بوحديته. زيزي انجيلا سلسلة 600 كنصايبوها sur commande 1699 درهم. هنايا كسويان. راه ما بقاش فينا دابا. دابا سفيان بدا من الاخر. انا كنبدا حامل هانتوما جايين. انت دابا قلبها. بديتي من هنا وانتم غادي راجعين لهم. بالنسبة للبنات les bagues demi-doigt كانوا normalement انا غادي نلبسهم ليكم، البس ليكم اللي كان. فهمتش ما كان normalement هذا حيد هذا كان هذا ديال الخميسه. خوات شوف يلاه كان هنا نكتبوا فيه. ودابا دخلوا ال deux autres motifs كاينين من بياسه بياسه. ما كانش غادي نقول الثمن زاد عندنا نقص. لي عندك reçu دعيه راه كتاخدي حقك منه. Le prix un peu bizarre pour quelle raison؟ حنا الحبيبة ديالي حنا le but ديالنا اننا نكسبوا des clients من المغرب كامل، وكل ما كسبنا client اكثر كل ما بعنا اكثر كل ما ربحنا اكثر. يعني نبيعوا بياسه وحده ونربحوا فيها واحد الثمن اللي خيالي، ماشي بحال الا ربحنا غير شوية في بياسه وبعنا منها 10، فهمتيني؟ بحال هكا حنا كنكونوا رابحين وانتم كتكونوا رابحين. وانا راه درت 3 ديال les bagues. والو ها هما البنات normalement كان غير هذا في le stock اللي فيه الخميسه، دابا كاين هذا اللي فيه الدويره وهذا اللي فيه le cœur، كاينين منهم واحد واحد الخميسه اللي موجود. ها هما هادو 799 درهم يعني 16000 ريال. ها هو 16000 ريال هاد les bagues demi-doigt البنات، كيجي غزال وخفيف ورائع. خدام هو في دوك الناس. عطيتي لهم القياس اللي كاين. هذا تبقاي ديرها هكا، شالي بيديك وهاد الخريشات هكا. كانوا هذوك ال sachet. ها هي دي. بالنسبة la cliente اللي بغات تشوف الخليخلات، merci pour les cœurs، les likes. مالنا مقلقين. سلام سي خالد. ها هو الخلخال البنات اللي dispo، هو normalement خلخال ديال الرجل، puisque ما عنديش كيفاش نلبسو لكم، انا غندير لكم غير في يدي. الريال ما تزيديناش ريال، الله يسامحك. كيجي بحال هكا في هاد الفريشه. هذا الثمن ديالو 1499، يعني 30000 ريال. 30000 ريال هاد الخليخيل. كيجي غزال في هكا هاد الفريشه مع جوج حجيرات هابطين والسنيسله ديالو بحال هكا، وفيه هنا هاد الخميسه الصغيرة في السنسد ديالو. ها هما المسد بشحال تقريبا؟ هادو 30000 ريال. هاد الخلخال راه ديال الرجال. انا نشوف كتمشي في على الله. ماشي مشكل، هذا 45 minutes راني خليت message صافي مجدوبين كوني هانيه. سفيان هذا confirmé. بغيت شي حاجة اللي ما تطيحش ليا، راه سيده كونفيرماتو قالت لي خلي ليا وصيفطات لي message، donc خلي. ماجدة ديال الرجل هاد الخلخال. وعافاك جاوبيني وريني maximum le prix de les bagues. ديالك كبير شوية على حسب le modèle اللي بغيتي. اسماء امينه، حنا كاينين في 16 في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. فين ما كنتي في المغرب كتوصلك la commande ديالك avec un cadeau symbolique à découvrir ملي كتوصلك la commande. لا مزيان، واش بغيتي كبار من هذاك الشيء ما يتحلش. سلام امونه، توحشتك. سناء ام امير، كي دايرة حبيبه ديالي؟ لاباس عليك؟ توحشتك بزاف بزاف بزاف. صافي انا خزنتو مجدونين. شنو فيها هادي؟ ربي يخليك يا شيماء. ان شاء الله ماجدة، علاش لا؟ شنو فيها؟ ضروري سليم الباجو سميتها. ميرسي سي يوسف بوعزه، ربي يخليك. وريني اغلى واحد عندك. سيري صيفط السي نقول لي زرب عليها. واخا سفيان حيت عندنا السداده كتحل. صافي انا نقادها. صيفط السي كنزه فارسي. لا حبيبه ديالي راه une fois كنشوف شي commentaire كنقرا les commentaires كيطلعوا بزاف. ديال كازا حتى راه جمعتهم، قالت لي دابا هذه ديالك. اختي بغيت ال mariage عافاك ديال 1099، عافاك عندي العرس في هذا الصيف. حسنا خلي لينا message privé ونوجدو ليك، ماشي مشكل. حاجتي وغادي ما كنسمعكش مزيان. ام جنات، حنا كاينين حبيبه ديالي في قصريه الرجاء الشاويه، القصريه اللي في centre ville. باقي يلاه غادي نصايب لك. حسنا انا توحشتكم كاملين. يلا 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 bye bye يلا. شنو بغيتي numéro privé؟ شنو نوريك؟ سناء بوسنه، مرحبا حبيبه ديالي، مرحبا بك. سفيان عطيني داك la bague mariage الكبير ديال 3199. سلام سمير، ها هو كاين هذا كيجي غزال وكيجي كبير عاطي العين، وكيجي plus مع ليديدات اللي كيكونوا عامرين. ها هو هذا 3199 الف 3199 الف ريال، 3199 درهم. ها هي هذا هو la bague. واليوم راه هذا اللي في داك القياس، هذا المهم هذا 3199 راه يقدر اللي في stock دابا 3199 درهم. بالنسبة للناس اللي كيسولوا واش كنقدروا نديروا la livraison برا المغرب، ما عندناش le droit اننا نصيفطوا برا المغرب، حيت الذهب خصو يخرج هو ملبوس، ما كيخرجش comme commande. صارنا ما قريتش عاوتاني. سلام سي محمد، اختي قولي لنا بالاورو ما عرفتش فلوس المغرب. ابتسام حبيبه ديالي ما نقدرش نقول لك بالاورو، puisque الاورو مرة طالع مرة نازل، ما نقدرش انا نقول لك بالاورو. نقدر اليوم نقول لك le prix، غدا اللي غيتفرج في ال live غيسمع داك le prix ويقدر يكون الاورو زايد. دخلي le site ديال ال change وراه غادي تلقاي ال prix ديال الاورو، ديري بين الدرهم والاورو. كاينه البنات aussi هاد la bague نقص بزاف، ها هو نلبسو ليكم. هذا هو اللي هو. هذا شحال؟ ميرسي سي احمد، ربي شحال يخليك. اللي عندنا حنايا؟ انا غنلبس لكم مع la bague demi-doigt باش تبقاو تشوفوا. La bague demi-doigt غنخلي في يدي. اللي درتو هنايا درتو 150. هذا. هذاك ما شغلناش فيه هذا. كون فيه اللي بغا، حنا غنشوفوا هذا. Voilà هاد la bague اللي كتجي بحال هكا، هاد la bague كدير 899 درهم. شوف هذا قارنوا معاه. كتجي هكا simple وفيها حجيرات من هنا. وهاد la bague راه عندها البنات des bracelets ديالها. بدا من هاد واحد. مونيا حبيبه ديالي راه ماشي الزواج هذا، راه غير une bague. خد شوية كده. هذا كبر. ها هو امان، ها la bague demi-doigt. 55. شنو؟ واحد 6. عافاك بغيت بحال ديك الخميسه اللي دايرة مع ال gourmette. هما دابا ما عندناش. 8. على هاد الخميسه هادي حبيبه ديالي كاينه، par contre la gourmette ما كايناش في le stock. السلام عليك، لاباس؟ عافاك وريني اخر موديل ديال les bracelets. ام فاطمة الدرويش، انا غادي نوريكم هاد les bracelets. هو هذاك هو هذاك هو هذاك هو هذاك. بسم الله. بسم الله، الله يعطيك الخير. فاتي جبوري، merci beaucoup حبيبه ديالي pour les cœurs. بسم الله، شكرا. لا هادوك اللي كتقيس دابا راه كيديروهم في ماشي الاسرة. دابا. رانا حبيبه ديالي كنقيسهم. سبحان الله العظيم. زاد ديال الاجواء. اول مرة كنعرف. Merci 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 pour les cœurs. هند او حبيبه ديالي، حنا كاينين في 16 في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. الخميسه فاتيزا حبيبه ديالي كدير 599 درهم، يعني 12000 ريال. سدي سدي. Je t'aime pour ta gentillesse. Merci Nadia, je t'aime plus fort que toi. Voilà البنات كاينين هاد les bracelets اللي كيجيو تا هما رائعين هكا simple simple avec هاد الحجيرات هكا، اللي الثمن ديالهم 7799 درهم. شيماء ويلي غنخسر عليك juste bloqué. ها هو هاد les 3 bracelets كيديروا 7799 درهم. ها هو كيجي غزال فنيون هذا. خاتم وراه يلاه جا خارجه خاتم الزواج. 7799 درهم. هادو البنات منهم حتى هما غير وحدين كيجيو بحال هكا simple ورقاق، وفيهم هاد الحجيرات هنا، وكاين حتى la bague اللي كتمشي معاهم، كاين l'ensemble كامل. ها هو la bague كدير 899 درهم. ساره ساريتا وحبيبه ديالي في 16 في قصريه الرجاء الشاويه، القصريه اللي كاينه في centre-ville حدا العون. ربي يخليك مونيا حبيبه ديالي. فيهم غير هاد شوية الحجر هكا كيجيو simple، وفيهم من هاد الخطيط اللي فيه حجيرات. ما عرفتش مع الضو واش كيبان لكم. Voilà كيجيو بحال هكا. سعاد رشيد oui كاينين حبيبه ديالي، غير خلينا message privé ونوريهم ليك. ماتيو oui ذهب 18 carats. انا ايمان. شكون انت؟ انا ايمان. انا ايمان 22. عبد السلام ابره، اي article هنا في المحل، اي حاجة ديال الذهب راها للبيع. والله تيكنقلب. لاست انجل دخلتي معاطله دايرة لاباس عليك، عواشر مبروكه. سميها انا لاست انجل. تحية. درتي العرس ولا باقا؟ شتك غبرتي. ديروا بلا خبرنا حيت غبرات. انا بعدا معروضة. وين راه حنا توحشناك. هو سي فؤاد قال لك عندك ديري العرس بلا بينا. هذا لينا كلنا. عجبتني السرتلاوي غزاله هادي. صافي باركه باركه. ناجات اختي واش كتقراي اللي بغيتي؟ انا قريت ال commentaire ديالك في الوقت اللي ما كتبتيش فيه حبيبه ديالي، راه على حساب les commentaires. واش ايمان كاين في الخلفية؟ امل نويدي rupture de stock حبيبه ديالي، يلا غادي يدخل. ام يوسف قلت لها وينه؟ قلت لي لا. قيس الملالي شكرا ربي يخليك. جاسم في المغرب، مدينة سطات، قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا توصيل جميع المدن المغربية. مبلغ يسلم عليك الخير والربح. سلمات عليك لاس انجل، قالت لك سي فؤاد لاس انجل قالت لك كنسلم على الحاج. السلام ربي ان شاء الله. ان شاء الله. ام يوسف، نعم حبيبه ديالي عاودي كتبي ليا. سناء، واخا حبيبه ديالي سلسلة الفراشة. سفيان قلب لي السلسلة ديال بابيون، الله يحفظك. لا بابيون فين؟ ديال 1249. لا ما غاديش تحيد عليك فراشه. ما عرفتش بحال سفيان. بالنيل ولا بالشوبار؟ عسكري الشوبار. بحال فين؟ لاباس هادي وارى هادي تمشي. سفيان كيتسطى عليا. فين عبايتي حتى انا؟ مرحبا بك، غنجيو للعرس ونجيبوا لك العباية ما تخافيش. قالت لك اسي فؤاد فين هي عبايتها؟ مرحبا، قول لها خذيها. لا تمشيو للعرس. تجينا مرحبا بك. Bonjour الحاج فؤاد، bisous de Paris. مرحبا حبيبه ناديه. تجيو ديك الساعة اللي جاب لك الله، اللي قسم لك الله هو. ها هو قال لك غيجي، مرحبا بك. ها هي حبيبه ميرال، كاينه هادي ديال 1249. غادي نلبسها لكم، هادي حيت طويلة نوريكم كيف كتجي. تعرفك le prix ديال ال bracelet Cartier. Le bracelet Cartier حبيبه الهام ما كاينش غير rupture de stock، mais هو كيدير 4399 درهم. يسرا علاش مبروك حسن؟ مرحبا بك حبيبه امينه. ها هي يسرا، ها هي voilà البنات. يسرا وراتكم، بغات تقول لكم زعما رانا ندير النقش ديال العيد العرس. كتجي بحال هكا هادي ديال الفراشة 1249 درهم. واخا ميرال كوني هانيه. كاين فاطمة الزهراء ونعيمه ما كيبانوش في le live. جاوبيني شحال وحده من هادوك les bracelets. هاد les bracelets كيمشيو en 3 البنات. السلام عليكم. السلام، اهلا وسهلا. كيف داير اختي؟ بخير لاباس؟ الله يبارك فيك، بارك الله فيك. عرفتي فاتي جبوري زعما merci beaucoup pour les cœurs، حيت عندي انتي sur Facebook كيطلعوا ليا les cœurs ديالك. عبد السلام ابره، شكرا ربي يخليك. ابره انت اللي عندك la chaîne YouTube؟ ابره ابره فوتوغراف. ميرسي لاس انجل، تنتي les cœurs ديالك ولاو كيطلعوا ليا. وحده دايرة 180 درهم، وحده 200 درهم، 230. كريمة merci beaucoup حبيبه ديالي، ميرسي على commentaire زوين بزاف ديالك. 18 يعني 58. عافاك وريني شي تكون هابطة شوية ووازنه ماشي بحال هاد الرقا. حسنا يعني بغيتي داكشي ديال الحضور. واه خويا فؤاد ناصر كنهضر بالعربية. فاتي الزهراء، حنا كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا la livraison في المغرب كامل. Ensemble 23 عطاو لي. كاين aussi البنات هاد la chaîne pendentif اللي كتجي بحال هكا هكا فيها هاد الحجيرات en couleur، كتجي غزاله. ام يوسف ربي يخليك حبيبتي، عيناتك اللي زوينين. ايمان نعم. هي اللي كنت نقلب عليها قبيلة، قلت لك عطاها لي وما عطيتهاش لي. ماشي انا ما بغيتش حكرت. غادي نصايبو. واخا فاتي الفرح. مروه ال numéro راه déjà épinglé، كاين numéro الواتساب، numéro ال fixe و la page حتى هي. Le fixe كان شي واحد كيصوني ميرال، خلي لينا message في la page ولا في الواتساب. نهله واخا انا غادي نوريك la méthode باش تعرفي قياسك. Voilà البنات، كاينه هادي اللي كتجي هكا، كيجيو فيها هاد les couleurs، كتجي غزاله 1799. ها هي 1799 يعني 36000 ريال هادي، وهادي 12000 ريال اللي كتجي غزاله هكا. انا راه باقا دايرة شي وحده اخرى. voilà هادي 36000 ريال البنات. استسمح دفعي لي الكرسي. ناصر انا بتكلم عربي. شحال الجرام دابا؟ داير 300 درهم المادة الخام بلا خدمة بلا والو. ماشي عربي دارجه. المهم عربية يعني ولا دارجه سطاشيه. هادي راه فيها 45 سنتيمتر وكاين مطول منها. مرحبا سي حسن، خلينا déjà ال numéro ديال الواتساب ديالنا épinglé. سميرة ويدها ب 18 carats. هادي فيها 45 سنتيمتر وكاينه اللي فيها 50 سنتيمتر زايدة ب 100 درهم، وكاينه اللي فيها 55 سنتيمتر زايدة ب 200 درهم. سليمة oui حبيبه ديالي، راه هذا هو le but ديالنا. عبد السلام انا خدامه الحمد لله بخير، كنتعاملوا مع الناس ديال المغرب كامل. البنات la chaîne pendentif اللي درناها en promo ديال العيد اللي بغيت نحاول نختم بها، تجي هكا. سهام حيدي ليا هادي ثلاثة. وحيدي ليا هاد الطويلة. واش عندكم هذاك ال collier اللي فيه perles et pendentif؟ ما عرفتوش انا نبيلة، خلينا message privé ووريني الموديل. تشكر دايرة. سلام كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شوف ما كاتبه سيام غتلقاهم هنا، كاينين وحدين كتبقى ليهم. ها سدي لي هادي. شدي شعرك voilà البنات. نحيد هادو باش ما يطيحوش. هانتوما غادي نرجع هادي باش تبان. هادي اللي كانت لا شحال دابا بقات؟ هادي اللي كانت برومو ديال العيد كدير voilà هادي 799 درهم يعني 16000 ريال، كيجيو غزالين. والخميسه البنات ها هي الخميسه اللي دايرة le buzz اللي فيها les couleurs واللي ما بقاوش منا بزاف le stock، كدير 599 يعني 12000 ريال. حبيبه ليلى صاروا ديك السلسلة اللي دايرة 500. شكرا لاس انجا خدامه معانا لاس انجا. طيب مبروك خلاص، لو انا قلت بس مبروك. بالنسبة la cliente اللي اتصلت دابا في le fixe بغات تشوف ال gourmette ديال الخميسه تباع 1099، فهي كتجي بحال هكا. لا ما كاينش، كتجي بحال هكا. واللبسه ديالها كتجي خفيفة و moderne، كتجي بحال هكا. هادي كدير 1099 درهم يعني 22000 ريال. سلام انا بغيت شي حاجة تاع الحضور وريني الى عندك. هذا البنات 1099 يعني 22000 ريال. البنات normalement ال live خصو يكون فيه غير ساعة، وانا فت ساعة بزاف. سمحوا لي بزاف الا طولت عليكم، سمحوا لي الا ما جاوبتكمش على les commentaires ديالكم، حاولت نجاوب كلشي. المهم غادي دابا نجاوب على الاسئلة اللي كتعاودوا بزاف. حنا مجوهرات فاتين كنبيعوا الذهب 18 carats اللي كاين عند كاع الذهبية في كاع الذهبية. par contre les prix اللي عندنا ما كاينينش في بلاصة اخرى. كنديروا التوصيل لجميع المدن المغربية، كنوصلوا فابور. la commande ديالك كتوصلك مع واحد le cadeau symbolique باش كنشكروك على الثقة ديالك. شكرا لكم بزاف البنات، شكرا على les commentaires زوينين ديالكم، شكرا على les cœurs les smiles les likes، شكرا لكم كاملين. مع السلامة، ملتقانا ان شاء الله الاربعاء الماجي. شكرا فاتي جبوره حبيبه ديالي. اللي بغات شي حاجة البنات تخلي لنا message privé في la page ولا في numéro الواتساب اللي déjà épinglé، وانا غادي نعاود نكتبو لكم. تليفونه بغى يتكتب. ساليت 33. ساليتي. شتي كيف غنديري؟ نمرتي. Voilà البنات، هذا هو le numéro ديال الواتساب ديال le service. مرحبا بكم، سمحوا لي بزاف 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 لا طولت عليكم. مع السلامة وملتقانا ان شاء الله الاربعاء الماجيه.